Salut les amis, مرحبا بكم في هذه الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذه الفيديو هذه غندويو على جوستيفيكاتيف ديبيرجمون اللي مطلوب منا في لا بروسيدور فيزا. كيفاش نقدروا نديروا جوستيفيكاتيف ديبيرجمون؟ كاينين 4 ديال الطرق، سوا ريزيرفاسيون دوتيل، سوا اتيستاسيون ديبيرجمون، سوا اتيستاسيون داكوي، ولا اون اتيستاسيون من عند لو كروس ولا ليتابليسمون اللي قبلكم هنا وغتجيو تجلسوا فيه. الوغ غادي نديتايو في هذا الفيديو كلشي كيفاش نديروا اون ريزيرفاسيون، اشنو هما الحوايج اللي ما خصناش نطيحوا فيهم، شنو هما الاخطاء اللي كنديروا اكسيتيرا اكسيتيرا. قبل ما نبداو لا فيديو كنقول لكم ديروا جيم، ديروا سبسكرايب وخليوكم حتى Les amis, on est là sur le site de TLS. Le site de TLS Contact, c'est là où il y a toutes les pièces justificatives, toutes les renseignements, et c'est le site le plus fiable, le site où il y a toutes les pièces justificatives demandées par le consulat, et c'est ça le site qu'il faut voir et qu'il faut consulter lors d'une panique où il y a quelques questions, ou bien quelqu'un qui cherche des informations, ou bien qui cherche des papiers par rapport à son séjour, ou bien par rapport à son garant, etc. Il y a tous les papiers ici sur le site de TLS, et c'est là où il faut voir. Il ne faut pas entendre ce que les autres disent, et parce que c'est pas du tout bon pendant votre démarche. Donc باش ما يكونش عندكم مشاكل. شوفوا في هذا لو سيت هذا هو اللي غادي يعطيكم toutes les informations nécessaires par rapport à votre cas. بالنسبه لو سيجور اللي هو الموضوع ديال هاد لا فيديو هادي، بالنسبه لو سيجور ديالنا باش نجوستيفيو لو سيجور ديالنا في لي 3 موا اون فرانس، كاينين هنايا 4 ديال لي كا. دونك هاد 4 ديال لي كا شنو هما؟ كاينه لا ريزيرفاسيون دوتيل، كاينه لاتيستاسيون داكوي، لاتيستاسيون de l'établissement ou de l'institut d'accueil, ou la attestation sur l'honneur d'hébergement plus justificatif de domicile. هاد 4 ديال الحوايج كاتبين بيناتهم او، ça veut dire وحده فيهم. ما تخلعوش، ما تقولوش باللي كاينه غير attestation d'hébergement هي اللي كاينه و réservation d'hôtel elle est pas fiable. شوفوا sur le site de TLS راه محطوطه هي الاولى. Pourquoi? Parce que عارفين باللي الناس اللي كاينين في المغرب وباغيين يجيو هنايا 90% ما عندهمش لا فامي اون فرانس. سا فو دير كو لا ريزيرفاسيون دوتيل هو الحل الوحيد اللي تيبقى ليهم. انا بالنسبه لي غنخلي هاد لا ريزيرفاسيون دوتيل هي الاخرى، ماشي حيتاش ماشي فيابل ولا شي حاجه، بالعكس هي سي اون سوليوشن اللي مشاو بها لا ماجوريتي دو بيرسون واللي فيابل بارابور ا لو كونسولا، يعني اكسبتابل. دونك غنخليها هي الاخرى باش كلشي ان شاء الله نشرحوه اون ديتاي بارابور ا سيت ريزيرفاسيون، حتى يكون فيها بلوس ديكسبليكاسيون، حيت في هاد لا ريزيرفاسيون فين بزاف ديال الناس كيكون عندهم مشاكل. الوغ غادي نبداو بلاتيستاسيون داكوي. الوغ هذه هي لاتيستاسيون داكوي. اشنو هي هاد لاتيستاسيون داكوي وشنو كيفاش كنقدر نجيبها؟ هاد لاتيستاسيون داكوي كيجيبها هذاك الشخص اللي كاين هنا في فرنسا وباغي يستضفك، يعني هو اللي غيأكوييك باش تجي تجلس عنده في الدار. هاد لاتيستاسيون داكوي ما كيعمرهاش هو، تيمشي لا ميري، ومني كيمشي لا ميري هما اللي عندهم هاد لو بابي هذا اللي هو اتيستاسيون داكوي، كيمشي عندهم وكيعطيهم لاك دو نيسونس ديالك، اولا كيعطيهم الصفحه الاولى ديال الباسبور فين كاينين توت لي زانفورماسيون لو كوردوني ديالك، ومني كيعطيها لهم هما كيعمروا ليه كلشي سور اورديناتور و تي امبريميو ليه هاد لاتيستاسيون افيك واحد لو تيمبر اللي تيخلص عليها ما بين 60 اورو اولا ما بين 70 اورو و 80 اورو. Ça veut dire 80 اورو باش يحصل على هاد لاتيستاسيون داكوي وصيفطها لك. هاد لاتيستاسيون داكوي ماشي شي حاجه اللي احسن من لي زوتر كا، مي سا ديبون شاكان سون كا. يعني الا كان عندك شي واحد اللي يقدر يدير لك اتيستاسيون داكوي سي بيان، يصيفطها لك وحطها في لو دوسي ديالك. كيفاش كنعمروها ما كاينلاش هنايا نشوفوا كيفاش كتعمر، مي اللي خصنا نعرفوا هو ان هاد لاتيستاسيون داكوي كتعطيه معاها اون بييس جوستيفيكاتيف يعني ديالك بييس ديدونتيتي، اولا تعطيه اك دو نيسونس وهو تيتكلف بها و تيصيفط لك هاد لاتيستاسيون داكوي.
بالنسبة la deuxième des choses, il y a l'attestation de l'établissement ou de l'institution d'accueil. هذه اشنو كتعني مي ما عنديش كيفاش نوريكم شي اكزامبل مي باش نشرح لكم مزيان. نتوما كتكونوا يا اما مقدمين على كروس او لا كتكونوا مقدمين على واحد لا سيتي بريفي. هاد لا سيتي بريفي هو فين غتعيشوا هنا اون فرانس ملي غادي تجيو باش تكملوا لي زيتود ديالكم هنايا. صافي سوا تعيشوا في الكروس اللي هو بحال الحي الجامعي في المغرب، مي هنا الحي الجامعي تتخلص بيان سور مي واحد الثمن اللي تيكون ناقص شويه. لي سيتي بريفي هما بحالهم بحال الكروس مي اي سون بريفي، يعني كتخلص شويه زايد. واخا كتخلص شويه زايد راه الراحه في سيتي بريفي ماشي بحال سيتي ماشي بحال الكروس. الوغ كيفاش كتحصل عليها؟ ملي كتكون انت داير لا دوموند وكتجيك اون اكسبتاسيون من عند هذاك لو كروس ولا من عند هذيك لا سيتي بريفي، كيصيفطوا لك واحد لو فورمولير اللي تعمرو باش دير لو بايمون ديالك. ملي كتعمر لو فورمولير ديالك وكتصيفط لهم الفلوس، ça veut dire كدير لو بايمون ديال لو بروميير موا. ملي كدير لو بايمون ديال لو بروميير موا كيصيفطوا لك اون اتيستاسيون ديال هذاك ليتابليسمون كتسمى اتيستاسيون داكوي دو ليتابليسمون، كتكون مونسيوني لو نون ديال ليتابليسمون. كتاخذ هذيك لاتيستاسيون وكتحطها في لو دوسي ديالك بلا ما دير معاها حتى شي حاجه. اون فوا كتحطها هما بهذاك لو نيميرو اللي كيكون في لاتيستاسيون تيقدروا يفيريفيو ويشوفوا واش نتايا ديجا انسكري ولا ماشي انسكري. بالنسبه دابا الحاجه اللي قبل من الاخرى وهي اتيستاسيون سور لونور ديبيرجمون بلوس جوستيفيكاتيف دو دوميسيل. هي هاد لاتيستاسيون ديبيرجمون. دونك باش نشوفوا هذه هي لاتيستاسيون ديبيرجمون كيفاش كنحصلوا عليها واشنو هما الشروط. دونك لاتيستاسيون ديبيرجمون تكون كتعرف شي واحد هنا في لا فرانس بلا ما يكون كيجيك شي حاجه، يكون غير ان امي ديالك ولكن عايش في لا فرانس هنايا. كيفاش كيعمرها؟ كيعمر هنايا في الفوق le nom ou le prénom ديالو، la date de naissance, le lieu de naissance ou demeurant. هنا كيعمر l'adresse ديالو في لا فرانس فين هو ساكن. من بعد هنا كي باغي الحوايج اللي انيتيل، ça veut dire الا كنتي انت مسيو كي باغي هو مادموزيل و مدام وتيخلي ام اللي هي مسيو. الا كنتي مادموزيل كي باغي مدام و مسيو وتيخلي مادموزيل. ça veut dire هذيك اللي اوتيل كيخليها واللي ماشي اوتيل كي باغيها. ابري كيعمر لو نون ديالك، لو برينون، لا دات دو نيسانس، لو ليو دو نيسانس، تا ناسيوناليتي وكيكتب فيت ا باغ اكزومبل ستراسبورغ باريس لو يعني لا دات وكيدير لا سيناتور ديالو. ملي كيدير لا سيناتور ديالو هذه ما كتحتاج ليغاليزاسيون، حيتاش هنا في لا فرانس ما كايناش شي حاجه سميتها ليغاليزاسيون، يعني كيسينيها كيعمرها وكيصيفطها لك. مي باش يصيفطها لك كاينين دي كونديسيون. دونك الا قريتو معايا هنايا joindre la copie de la carte nationale d'identité ou la carte de séjour ainsi que la dernière facture d'électricité ou quittance de loyer. شنو كتعني هادي؟ ça veut dire خصو يصيفط لك مع هاد الورقه يصيفط لك لا كارت ناسيونال ديدونتيتي ديالو او يصيفط لك لا كارت دو سيجور. لا كارت ناسيونال ديدونتيتي الا كان هو دو ناسيوناليتي فرونسيز، الا كان غير مقيم هنا في فرنسا ça veut dire عنده هو غير ريزيدون هنا في فرنسا ça veut dire عنده اوتر ناسيوناليتي كيصيفط لك لا كارت دو سيجور يعني بطاقه الاقامه. وكيصيفط معاها شي حاجه اللي كتسمى جوستيفيكاتيف دو دوميسيل اللي هي سوا فاكتور ديليكتريسيتي، فاكتور دو غاز ديال دو لو، اولا كيصيفط لك معاها فاكتور ديال الفيكس دان اوبيراتور تليفونيك، اولا تيصيفط لك لو كيتونس دو لويي باش كيخلص هو لو لويي. حتى لو كونطرا دو لويي حتى هو مقبول الى صيفطوا ليك. هادو هما لي بياس اللي كيكونوا مطلوبين مع لاتيستاسيون ديبيرجمون، وكيف ما قلت لكم غير كيسينيها وتيصيفطها لكم اولا تيسكانيها مع لي زوتر بياس وتيصيفطهم. حاجه مهمه اللي شحال من واحد سولني عليها وغتقولوا باللي هاد القضيه بيزار، ولكن حتى انا راني لقيت بزاف ديال هاد الاسئله. واش غادي يصيفط السؤال هو واش غادي يصيفط ليا لا كارت ناسيونال لا كارت ديدونتيتي ديالو اولا لا كارت دو سيجور و الجوستيفيكاتيف دو دوميسيل واش غيصيفطهم اوريجينو ولا كوبي؟ سؤال شويه غريب ولكن باش نجاوب عليه راه ما يمكنش يصيفط لك اوريجينال. يعني نتايا دير راسك في بلاصه شي واحد اخر وشوف واش غتصيفط لا كارت ناسيونال ديالك اوريجينال لشي واحد الا مشى ضيعها الا انت طلبات منك الى هادشي كامل عارفينه. الكونسولا هما كيطلبوا غير لي كوبي ما كيطلبوش لي اوريجينال.
Les amis, وصلنا دابا la dernière partie اللي هي غنهضروا فيها على la réservation d'hôtel. هاد la réservation d'hôtel مهمة بزاف وبزاف، هي الحل الوحيد اللي كيبقى la majorité de membres اللي كيدفعوا، ça veut dire اكثر من 90% ديال الناس اللي كيدفعوا une réservation d'hôtel. هادشي كاملين عارفينه. كيفاش نقدر ندير une réservation d'hôtel؟ كاينين 3 ديال الطرق. اول طريقه غادي نبداو بها وهي لو سيت booking.com. هاد لو سيت booking.com هو هذا. اون فوا كتدخل لو سيت booking.com كتلقى هاد لا باج هادي، كتعمر هنايا لا فيل اللي باغي تمشي فيها. باغ اكزومبل انا حاط هنا ستراسبورغ، وكدير هنا لا دات اللي بغيتي تمشي فيها، باش لا دات اللي غادي تبغي تريزيرفي فيها. ça veut dire انا غنريزيرفي باغ اكزومبل من لو 23 جويي حتى لو 12 اوت، ça veut dire 3 semaines، يعني à peu près 20 jours. وهنا كنحط un seul يعني adulte وكنلونسي la recherche. Après le lancement de la recherche اشنو تندير؟ اول حاجه كندير هنايا اللي مهمه، كنكليكي على tarif le plus bas en premier، يعني كيطلع ليا الحاجه اللي رخيصه هي الاولى. ça veut dire هنا تلقى باللي 20 جور ممكن ناخدها ارخص حاجه ب 875 اورو. الثمن اللي مزيان ومزيان، ça veut dire ما يتعداش ما بين 500 اورو، يعني كندوي على 20 جور ما بين 500 اورو و 900 اورو، راه سي لارجومون سوفيزون. مزيانه، راه سي با ابوزي، يعني ما خاص الناس يريزيرفيو مثلا ب 2000 اورو ولا 1500 اورو، اور كو نتايا الكارون ديالك مثلا كيتخلص غير 1000 اورو باغ اكزومبل. يعني ما ديروش شي حاجه اللي انت ما يمكنش تخلص هذيك لا ريزيرفاسيون. علاش؟ حيتاش هنا لا ريزيرفاسيون غادي نديروها غير بروفيزوار، ça veut dire هاد لا ريزيرفاسيون غادي نقدروا انوليوها من بعد. حنا غنديروها غير باش يعني من بعد الفيزا ان شاء الله غادي انوليو لا ريزيرفاسيون وغنشوفوا شي حاجه اخرى. يعني هاد لو كا ديال booking.com كندخلوا ليه، كنعمروا، كنلقاو هنايا لو tarif لو بلو با، وكنكملوا لا بروسيدور. يعني كنديروا لو شوا ما بين هادو كاملين، وكناخذوا الحاجه اللي ملائمه لينا، كنكليكيو هنايا، ومن بعد كنكملوا لا ديمارش، يعني كتدخل لا كارت بانكير ديالك اكسيتيرا. حاجه اخرى اللي بغيت ندوي عليها وهي لا كارت بانكير. لا كارت بانكير خاصها تكون اون كارت بانكير انترناسيونال، ماشي ضروري يعني سوا انترناسيونال او لا اون كارت بانكير مغربيه، ولكن تتخلص عليها دي كوتيزاسيون. هادوك لي كوتيزاسيون تيخليوك انك تكون عندك الحق انك دير دي بايمون على الانترناسيونال. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لبوكين.com. غندوزو للطريقه الثانيه كيفاش ندير اون ريزيرفاسيون دوتيل. الطريقه الثانيه باش ندير لا ريزيرفاسيون دوتيل وهي لو سيت اير بي ان بي. هاد لو سيت اير بي ان بي دابري ما كنعرف ما فيش لانولاسيون، صافي دير الا كنت غندير في اير بي ان بي كنديرها على اساس انني غندير هاد لا ريزيرفاسيون وهي اللي غادي نمشي ان شاء الله باش نجلس في هاد البلاصه فين كان ريزيرفي. اير بي ان بي وبوكين.com فيه غير لي زوتيل. بالنسبه لاير بي ان بي فيه دي شومبر، يعني كتجلس عند مثلا شي واحد تكون عنده مثلا دار كبيره و او ميم طون عنده دي شومبر لداخل، كيقدر يكري لك اون شومبر لواحد المده اللي صغيره بين ما كتشوف بلاصه اخرى. مي لافونتاج اللي عندك هو ان اير بي ان بي il est beaucoup moins cher par rapport à d'autres. شفتوا معايا booking.com لقينا ب 900 اورو تقريبا بالنسبه ل 20 جور. غادي نشوفوا هنايا اشنو غادي نلقاو. دونك هنا فرانس du 23 la même chose au 12 août. غنديروا لا ريشيرش وهنايا غادي نكتب ستراسبورغ لوجمون. الوغ كيما كتشوفوا ستراسبورغ لوجمون انا لقيت هنا شي حاجه ب 18 اورو بار نوي. يعني شوفوا معايا مزيان هنايا بشحال غادي يطلع لو بري. لو بري ديال 19 ديال 20 جور à 19 euros par nuit كيطلع ب 380 plus les frais et les taxes كيبقى ب 415. يعني عندي 415 في اير بي ان بي لمده 20 يوم، وعندي في booking.com 900 اورو ولا 850 اورو لمده ديال 20 جور، يعني نفس لا دوري ولكن لو دوبل ديال لو بري. يعني كنشوفوا الفرق بيناتهم. غير هو اللي كنصحكم الفرق بين اير بي ان بي و booking.com، وحده كتقدر تبينيفيسي من لا ريزيرفاسيون افيك انولاسيون غراتويت والاخرى لا. مي
كاينه وحده رخيصه ووحده غاليه. يعني الناس اللي باغيين يريزيرفيو غير باش ياخذوا الفيزا ديالهم عندهم فين غيمشيو يجلسوا ولا عندهم ان اوتر بلان، يعني يمشيو لبوكين.com ويريزيرفيو افيك انولاسيون غراتويت. مي الناس اللي ما عندهمش لو كا وباغيين فين يجلسوا je vous conseille vivement Airbnb, il est fiable وراه مزيان. دابا غادي ندوزو لا ترويزيام دي شوز، يعني الحاله الثالثه في لا ريزيرفاسيون دوتيل. شفنا بوكين شفنا اير بي ان بي، دابا غادي نشوفو لا ريزيرفاسيون من عند اون اجونس دو فواياج. لاجونس دو فواياج حتى هما تقدر تمشي عندهم وتدير اون ريزيرفاسيون، تقول لهم ديروا لي اون ريزيرفاسيون دوتيل وغيديروا لك لا ريزيرفاسيون entre 200 dirhams et 300 dirhams. كل اجونس شحال كتطلب، مي هذه هي لا ترونش entre 200 et 300 dirhams. باش تريزيرفي عندهم كتمشي عندهم كدير لا كارت ناسيونال ديالك وكتريزيرفي. بالنسبه للناس اللي كنصحهم يمشيو عند اون اجونس باش يريزيرفيو هما الناس اللي ما عندهمش سوا اون كارت بانكير انترناسيونال او لا ما عندهمش اون كارت ماروكين اللي كيخلص على دي كوتيزاسيون qui lui permet de faire une réservation à l'international. دونك لي زامي وصلنا لا فان ديال هاد لا فيديو. كنتمنى نكون وصلت لكم ليدي كيفاش تقدروا ديروا ان جوستيفيكاتيف ديبرجمون وكيفاش تقدروا تريزيرفيو اكسيتيرا. كاع هادشي لي ديتايينا في هاد لا فيديو شي حاجه لي لوجيك و تابعه لا لوا، يعني دوموندي بار لو كونسولا. كنصحكم ما تبقاوش تسمعوا الهضره، يعني تبعوا هادشي اللي في هاد لا فيديو. كاع داكشي اللي كاين هنايا فاش شفناه من عند لو سيت تي ال اس سا فو دير ان سيت اللي هو فيابل، وكاع لي زانفورماسيون اللي مكتوبين في هذا لو سيت فهما دي زانفورماسيون يعني ليغال و فيابل. دونك حتى لهنا كنتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. الى عجبتكم ديروا جيم، ديروا سبسكرايب، واستودعكم الله الى فيديو اخر ان شاء الله.